التحام الحرب بعضهم بعضا أو بعضهم بعضا لا، ودور الصلوات المكتوبات تاسع، وفي السجود ما تاسع، وعقيبة تلاوة القرآن تاء، ولا سيما الخاتم طاء ما صار، خصوصا في القارئ تاء طاء، وعند شرب ماء زمزم ما ساء، والوضوء عند الميت ما ها، وصياح الديكة طاء ما تاء ساء، واجتماع المسلمين وفي مجالس الذكر قاء ما تاء، وعند قول الإمام ولا الضالين ما تاء ساء، وعند تقبيض الميت ما تاء ساء، وعند إقامة الصلاة طاء ما راء، وعند نزول الغيث طاء ما راء، ورواه الشافعي رحمه الله بالأم والسلام وقال قد حفظت عن غير واحدا طلب الإجابة إلى قلت عند رؤية الكعبة طاء، وإن الجلالتين في الأنعام حفظنا ذلك مجربا عن غير واحد من أهل العلم ونص عليه الحافظ عابد الرزاق وسعدي. في تفسيره عن الشيخ العماد المقدسي أماكن الإجابة.